هنا بنكمل في الأسئلة. 13-year-old boy presents to the emergency department at 1 المفروض AM يعني أو PM in the morning، يبقى AM اوكي with a 2-hour history of acute left-sided testicular pain and vomiting. يعني ولد صغير على 13 سنة في سن البيبرتي جاله acute left-sided testicular pain سيفير جدا جدا، مخيف بتاع الموضوع ده، أو يعمل vomiting معاها. He has had no recent history of viral illness. يعني ما هياش أوركايتس، يعني خدوا بالكم هو لما يقول كل كلمة بيبقى ليها إيه غالبا إيه مفهوم أو معنى. And has had a past medical history of delayed testicular descent. دي مهمة، لأن اللي عندهم delayed testicular descent بيبقى more liable يجي لهم إيه torsion testis. ففي السن ده acute testicular pain وvomiting لازم مخ يروح على الإيه التويست، حاصل ايه تورشن في التستس. On clinical examination abdominal examination revealed no abnormality. The left testicle is high riding، مرفوعة من الألم والكريماستريك ماسل شدة ومنقبضة. is in transverse lie، ده typical مع التورشن بتاع التستس. It is exquisitely tender، يعني severely tender on palpation، حاجة مخيفة. Urine dipstick analysis is performed which shows no abnormality، يعني ما يبقاش UTI حتى أو ليها علاقة مش infection in origin خالص، and no evidence of infection. أهو أهي بتتقال. From the following list select the next appropriate course of action. هو حاطط مجموعة حاجات في هذه الامرجنسز اللي هي ما بتستحملش تفكير. يعني هنا التستس اللفه دي بتمبيد الفينس درينج شويه، البريشر يزيد يروح مانع الارتيريا، يحصل جانجرين in few hours. ولذا في سرعه البرق immediate scrotal exploration وري تويستنج مره ثانيه للتورشن اللي حاصل عشان ننقذ ايه هذا الطفل، لانها 2 hour history يعني ملحوقه، يعني يا يتلحق يا اما لو طولت بعد كده حصل جانجرين في التستس خلاص تو ليت. فمتخيلين الفارق الديسيجن. ولذا هذه الامور ما بتحتاجش تفكير كتير. يوم ما الاقي اكيوت تستيكولار بين ومعاه فوميتنج في ولد في السن ده و history of delayed testicular descent والكريماستريك ماسل منقبضه وشده التستس لفوق، ده على طول ده محتاج immediate scrotal exploration. والمفروض يعني دي حاجات كلها اي انفستيجيشن بتتعمل يورين ولا غيره اون سبوت، مفيش مجال لوقت كتير يضيع. within 2 hours نقدر نلحق نعمل ان تويستنج للتستس دي وننقذها من ان يحصل فيها جانجرين. هنا 61-year-old nulliparous woman comes to the physician for a follow-up examination. يعني واحدة عندها 61 سنة جاية للفيزيشن nulliparous for follow-up examination. Her last pap smear 3 years ago showed atypical squamous cells of undetermined significance. يعني كان فيه شوية atypical cells كده، يعني مش قادرين يحددوا ايه هي مقلقة ام لا اساسا. Human papilloma virus testing was negative at that time. جميل. On questioning, she has had fatigue and increased abdominal girth despite a 5 kilogram weight loss. يعني بيزيد الابدومينال girth السيركمفرنس بتاع الابدومين كأن في اسايتس او كده، برغم انها بتشحب او بتقل وزنها بايه، it's losing weight 11 pound over the last 6 months، عماله تلوز ويت والابدومين بتكبر. ده typical ascites يعني شكلها كده. She has gastrointestinal reflux disease and Hashimoto thyroiditis. يعني ما فيش حاجة منهم تعمل الايه المنظر ده المفاجئ، الويت لوس السريع ده والزيادة في الابدومينال جيرز. Minarki was at the age of 10 and her last menstrual period was 2 years ago. يعني معناها she was exposed لاستروجين لمدة طويلة جدا. هو بيقول كده عشان يضع احتمالات ايه، يعني كانسر يوترس والحاجات دي بتبقى related لللينث اوف exposure للاستروجين. والكانسر بريست برضه ليها علاقة. Current medications include omeprazole وليفوثايروكسين. اوميبرازول ده عشان الجاسترو اسوفيال ريفلكس يقلل الحموضه، والليفوثايروكسين عشان عندها هاشيموتو ثايرويدايتس. منطقي، بس ما حدش منهم ممكن له علاقه بالقصه دي. abdominal examination
shows shifting dullness. الله، ده احنا دخلنا في ascites بجد. There is tenderness to palpate of the right lower quadrant. في tenderness في الرايت lower quadrant but no guarding or rebound. يعني في إحساس tenderness كده. By manual examination shows a small uterus و right adnexal mass. يعني حالة بتفقد loss of weight بسرعة، وفي ascites حالة في واحدة ست في السن ده مع right abdominal lower abdominal mass right adnexal mass جنب اليوترس. دي حاجة في الأوفري مع loss of weight مع ascites، مخي على طول لازم يروح على إيه؟ cancer ovary. Further by manual palpation shows a small uterus قلنا and right adnexal mass. Further evaluation of this patient is most likely to show which of the following findings. cancer ovary مجرد ما يذكر في عندنا حاجة اسمها tumor markers. يعني طبعا هنا أشهر tumor marker للكانسر ovary ألا وهو elevated serum carcinoembryonic antigen 125. البيتا هيومن كرونيك جرادوتروفنز مع البريجنانسي او الاكتوبيك بريجنانسي prolonged thrombin time ملوش علاقه بالقصه دي. الشوكليت سيست في الرايت اوفري مش هتعمل لي اسايتس بالمنظر ده ولوس اوف ويت سريع كده. proliferation of endometrial glands ده برضو واضح احنا بنتكلم في ماس بره اليوترس، فرايت ادينكسال ماس بره جنبه ففي الاوفري. فاحنا بنتكلم على الاوفري واحتمالات كانسر من الشكل ده. فده elevated serum carcinoembryonic antigen 125 هو دي التيومر ماركر بتاع الايه الكانسر ايه اوفري المشهور اللي بيعمل ايه سيدلينج للسيلز حواليه وبيعمل اسايتس مشهوره جدا مع حالات الكانسر اوفري. عندي هنا السؤال ده 10 month old female presents to the emergency department with 2-day history of runny nose وفيفر. يعني طفلة صغيرة 10 أشهر جات للإمرجنسي بعد يومين من history of runny nose وفيفر. on examination التمبريتشر كان 39 عالية، الهارت ريت عالي 140 بيت بير مينيت، ريسبيراتوري ريت عالي، ده يعني حاجة واضح significant. يعني she is alert and playful with copious rhinorrhea. يعني البنت قاعدة تلعب عادي جدا، وياما عيال بتبقى سخنة وتلاقيهم قاعدين عادي خالص كده مفيش أي مشاكل عندهم. After the examination is complete, she becomes stiff and displays tonic clonic movements of all 4 extremities. يعني بعد مرحلة ما هي كانت كويسة وزي الفل وخلص الاكزامينيشن البنت دخلت مسكينة ايه في convulsions بالمنظر ده. Which of the following should be your first task؟ الحقيقة هنا الطفلة دي دخلت في حالة زي febrile convulsions نقدر نقول. فهنا السؤال مش بيقول لك هي حالة ايه، يمكن كتير وصلوا الدايجنوسيس ده طفلة صغيرة وفيفر ودخلت في convulsions، احتمال كبير febrile ايه convulsions، وطبعا محتاجة انفستيجيشن نتأكد وكده وكله، ولكن نعمل ايه؟ هو ده السؤال اللي بيسأله. وكما ذكرت لكم من ذي قبل زي ما بيقولوا في الادفانسد تروما لايف سبورت بعيدة تاني في امريكان كولج اوف سيرجنز ايام ما كنا نعملها والى الان بيدرسوها كما هي الاي بي سيز. فاي مصيبه سودة تتلاقى تفكروا في الاي بي سيز. ايه الاي بي سيز دي؟ ايه ايرويز، تضمن الاول الايرواي، ما تقعدش تفكر بره كده، لان لو اتسد هنا وانت قاعد شغال في بليدر ولا مش عارف ايه ولا كذا ضاع الكيس خالص، مات من اختناق. تاني حاجه البريذنج الاكسجينيشن للتيشوز. تالت حاجه السيركيوليشن، يبقى A B C airways breathing circulation. وده مثل رائع جميل جدا، كان دايما في الATLS يجيبوا لنا الاكزام ده، واعرف ناس سقطوهم وقتها بعد ايام ما دخلوا، كان يجي يقول له العيان بيبليد والفيمرال ارتري قدامك وتعمل ايه، ويحط له الايرويز ويحط له انه يجري على الفيمرال ارتري يسد، يقوم نسبه الناس يقول لك اجري على الفيمرال ارتري يسد، ده بليدنج قدامك. لا، بص على الايرويز وتاكد. شوفوا بقى التعقيد، بس ما ايه معنى اني وقفت البليدنج وهو مات من سفوكيشن فوق هنا هو. فانا نمبر 1 استابليش اير واي بيتنس، خاصه دي طفله في كونفالجنز اللسان ممكن يتقلب ويرجع ويسدها، وضاعت البنت في ثانيه نتيجه ان ايه، ان الدكتور راح يدور ان نديها لورازيبام ولا مش عارف ايه ولا نديها ايه ازاي. لا مفيش ازاي،
هي في اكيوت كونفولجنز اضمن للسان ما يرجعش يدخل يسد التراكيه واستبلش اير واي بيتنسي. دي نمبر 1 and نمبر 1 and نمبر 1. فانا هو جايبها لكم اهي في الاي تي ال اس، ومن يعني من اجمل الحاجات اللي الواحد عملها في حياته، وستايل اسئلتهم الجميل وتركيزهم على الاي بي سيز وازاي الاسئله بتلف. فانا عاجبني هذا السؤال، لان يجي لك حاله يكون البني ادم مفروم وفي بليدنج قدام وبرضه يقول لك بص على الايرويز الاول. فهنا تيبيكال كيس كانت فبرايل كونفولجنز كله، ولكن الاي تي ال اس يقول لك داخله في كونفولجنز في اي كارثه. دايما في الطب عامه يعني، ودول بيتكلموا على التروما اكتر، ولكن هي قاعده عامه دايما نفكر في الايرويز بالذات في كونفولجنز. اللسان هيقلب جوه، هتبقى مصيبه سوداء. فدائما في حاله زي كده even though قلنا convulsions مش هدور على الجلوكوز دلوقتي، مش هدور على لورازيبام، برغم كتير ممكن يروحوا له على طول، ما هو convulsions دي يا لورازيبام. بيرفورم لمبر بانكشر عشان اشوف الكوز فين، والبنت ممكن تموت من اللسان دخل ايه في التراكيه. فاستبلش بيتنت اير ويز دي اهم واهم حاجه. اخر سؤال في الموديول ده اهو. healthy primary gravida admitted at 30 weeks gestation with spontaneous rupture of the membranes. يعني واحده healthy وجالها spontaneous rupture of membranes. which of the following statement is correct؟ هو الحقيقه مسهل الامور علينا، لان هو بادئها بالسؤال الاجابه الصح اللي هي fetal pulmonary hypoplasia may occur due to oligohydramnios. هو الاوليجوهيدرامنيوس بيغير في السايز بتاع الثوراسيك كيج ويمنع ديفلوبمنت بتاع اللنج بطريقه نورمال، فممكن يعمل ايه فيتال بالمونري هايبوبليزيا. موضوع بروفيلاكتيك انتي بايوتكس ده بالعكس انديكيتد هنا، ده دايما ندي انتي بايوتكس، وهي بيقول كورتيكوستيرويدز كونترا انديكيتد، لا دي انديكيتد عشان نساعد الفيتال لانج ماتيوريتي لحد ما نقدر ايه نولد. Active management results in better perinatal outcome than that is achieved by expectant management. لا الإجابة دي غلط. الاكسبكتنت اديها انتيبيوتيك وكورتيكوستيرويدز واشوف الليسيسينسفينجومايلين ريشيو واطمن على اللنج ماتيوريتي والفوسفاتيدايل جليسرول اخباره ايه، اعرف ابدا افكر في الولاده وقتها. ده اكسبكتنت مانجمنت مع ان انا ادي الحاجات دي يعني افضل بكتير. الريسك اوف بري تيرم رابتشر اوف ممبرين سبسيكوينت 70%، لا الرقم اقل من كده بكثير. لكن السؤال الاجابه الحقيقيه اللي هي فيتال بالمونري هايبوبليزيا may occur due to oligohydramnios. يس، لان قلنا وشرحنا ان الاوليجوهيدرامنيوس دي بتغير ديستورت الثوراسيك وتبص تلاقي الطفل ممكن تبص تلاقي هايبوبليزيا اهي في اللنج، شايفين دي صغيره ازاي ودي كبيره، نتيجه الابنورماليتي اللي بتحصل في الثوراسيك كيج في حالات الايه الاوليجوهيدرامنيوس. فممكن نلاقي ايه فيتال لانج هايبوبليزيا. والى اللقاء مع الموديول القادم باذن الله. شكرا جزيلا.